ديما غرزه ميته، اللي حاجة تصيرلك لازمك بينك وبين روحك. السترة باهية، تو انا نتبع في واحدة عمرها 40 عام. 40 عام؟ عليه؟ هذيك هو. ما مش تونسية. امريكية. كان مش امي راني اخترتها من بكري الحكاية. عسلامة. عسلامة. ان شاء الله عامك مبروك. عايشك. كان تحكي لنا اكثر حاجة صارت لك في 2022 وجاتك على الاخر. وفات مماتي. وفت 2022. اكثر حاجة وجعتني فهمت. وشنو الدرس اللي خذيته من 2022 وتربيت فيه في 2023؟ ديما غرزه ميته، اللي حاجة تصيرلك لازمك بينك وبين روحك. علاش؟ السترة باهية. علاش؟ شنو الحاجة اللي صارت لك باش خذيت فيها الدرس؟ تربيت فيها؟ تربيت مثلا انا كان عندي شكون في حياتي مش منا من تونس، سمعوا بي اكثر من 5 من الناس مشي على روحي. عين. عين. هذيك لازمك ديما غرزه ميته، مادام déjà الرسول قال اقضوا حوائجكم بالكتمان، هذيك هي. السري والكتمان. وتوا مازلت عازب؟ لا لا، تو انا نتبع في واحدة عمرها 40 عام. 40 عام؟ عليه؟ هذيك هو. ما مش تونسية. أمريكية. أيوه، وقتاش العرس؟ إن شاء الله كان كتب في الصيف. قد عمرك أنت؟ 21. وهي 40، double نتاع عمرك. هاي. وعادي ما عادي هذاك هو. وعلاش توا شبابنا الكل قاعد ياخذ في النساء الكبار اللي يعيشوا لبرا؟ وهذاك هو غربة، لازم ما عادش تعيش في تونس. هو أنا حتى كان مش 40 عام البحر في الآخر. أه؟ حتى كان مش 40 عام باش نختار البحر في الآخر. معناها تختار الموت؟ هاي. كان مش امي راني اخترتها من بكري الحكاية، déjà حرقت وتشديت. على شنو حرقت؟ تجديف. كيفاش تشديت؟ تشديت قبل المياه الاقليمية ب4 كيلومتر. شدك الحاكم؟ تاع تونس، تاع تونس شد. تاع تونس. وراو وسيبوك؟ اي déjà كي تبدا مش انت منظم الحرقة تشدك نهارك وتبحث وتروح. مازلت باش تزيد تعاود. توا فما حاجة من خير كان سال فيها ربي، توا باش نخرجوا بوراقنا ان شاء الله. ما هبطتش هي لتونس؟ لا كانت بحذايا البارح روحت بها. خسارة كان حقني لقيتكم البارح. ان شاء الله. خسارة. خسارة. وبنا لغة تحكي معها، تحكي معها بال anglais؟ نحكي معها بال anglais انا نحكي بالفرنسي، ما نحكيش برشا anglais خاطر انا. ايوا تفهمك. تفهمني، بالطبيعة مش français parfait، ما نوصل المعلومة. باكليتر خاطر انا. او معناه ذاك هو قررت، تو كي باش تعرس بها وتمشي غادي باش تقعد معاه ولا juste تريقل امورك ومن بعد bye bye؟ الله اعلم. ما تزوريش تتفرج فينا راهو خاطر باش تفهمنا. لا ما تفهمنا، déjà صحفية يعني. زاده هي زميله. هاي زميله. تخدم في صحافة امريكا. صحافة امريكا. ان شاء الله ربي يسهل. عايشك. ورد بالك تعاود تحرق، خاف على ميمتك قبل الناس الكل. عايشك. تعوض لها هي. ان شاء الله. ان شاء الله ربي عايشك. عايشك. bye bye.